مصطفى انت صور ابو همام مصطفى. هذا ابو همام الصياد. ايه. نطح له وحده. اما التعزيله يسموها. تعزيله. تعب اخوي تعبها. انا تعبت. انا خدرت من يمي. مو هي تعبت. تعالي. عمي جيبها ابوي، هاي وينها؟ جيبها جيبها جيبها. تلقفها انت ابو همام؟ كيفك انت؟ خليه يقف، خليه يقف ابو همام، خليه يقفها بيده اذا يقدر لها. لا اقدر يسيطر عليها. انصل شو اسمه. ايه سيطر عليها. ولو ماكو فرق ان شاء الله. ها مصطفى ها. اقول لك حسبي الله ونعم الوكيل ما جيب العافية. هاي هي، جيبها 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 عافية. كاريبيه هاي ما شاء الله. ابغى قطانه؟ لا ما قلت لك كاريبيه. عايش ايدك. وايدك عيني. عايش ايدك ودام صيدك. دام صيدك عيني، دام صيدك وللصبح. ما قلت لكم ابو همام لا تطلع من الشقفه ابو همام، اسحبها لي فوق. قلت لكم اليوم الصيد ابو همام، اسحبها لي فوق، اسحبها لي فوق، نطلع من الشقفه. لا ما تطلع، انا تعبت مو هي تعبت. اي ابو همام اي ما شاء الله دام صيدك. بالعافية. مصطفى كم كيلو بيها؟ 6.25. لا بتغرام، لا تبالغ. 600. جابها فت. 600. 600.